خليك معايا لاخر الفيديو وهشرح لك ليه ده افضل اختيار ليك في السعر ده. اهم حاجه خلتني ارشح لك الموبايل انه هيريحك في الاستخدام، وساعات وانا بستخدمه كنت بنسى انه موبايل اقتصادي. الموبايل هو ريلمي نارزو 50A. سعر النسخه ال 64 جيجا تقريبا 4600 جنيه، وحاليا فئه ال 4000 جنيه في مصر هي بدايه الفئه الاقتصاديه زي ما قلنا قبل كده. في بدايه الفيديو هقول لك اقوى 4 مزايا في الموبايل هم اللي خلوني اعمل عنه الفيديو ده، وبعدين هقول لك تجربتي مع حاجات مهمه زي الصوت والشبكات والكاميرات، وفي الاخر هقول لك على عيبين او حاجتين بس هم اللي ممكن مش هيعجبوك في نارزو 50A. بس قبل ما نبدا كالعاده عايزك تنزل تعمل لايك لانه بيفرق كتير في انتشار الفيديو، ولو كنت اول مره تشوفني اشترك في القناه وفعل الجرس. من ارخص الاماكن اللي بتبيع نارزو 50A هي موقع نون، وروابط الشراء هسيبها لك تحت في صندوق الوصف. لو هتشتري الموبايل او هتشتري اي حاجه من موقع نون استخدم اكواد الخصم بتاعتنا واللي هتديك خصم اضافي. لو بتشتري من نون مصر اكتب NN60 او NN61، ولو بتشتري من نون السعوديه او الامارات اكتب RA4 او GL50. هنبدأ بالمزايا القوية في الموبايل، وأول وأهم ميزة معانا هي المعالج والأداء. تجربة الأداء في الموبايل هي الحاجة الأساسية اللي خلتنا نعمل عنه الفيديو ده. الموبايل نازل بمعالج من ميديا تك وهو هيليو G85 مع 4 جيجا رام، وزي ما قلنا قبل كده ده أقل معالج قوي تقدر تعتمد عليه دلوقتي ويديك أداء مريح في الاستخدام. الموبايل بيدي تقييم على أنتوتو حوالي 220 ألف نقطة، وده رقم كويس جدا وقريب من موبايلات أغلى منه بكتير زي شاومي نوت 11 أو ريلمي 9 اي. تجربة الأداء مريحة والموبايل مش هيضايقك أبدا في التصفح وفتح وقفل التطبيقات، مش بس لأن المعالج قوي في السعر ده، لا لأن كمان واجهة ريلمي مساعدة الموبايل في سرعة الأداء. واجهة ريلمي تعتبر أخف شوية من واجهات زي سامسونج وشاومي. نارزو 50A عجبني جدا في تجربة الأداء اليومي، وعجبني في حاجة تانية مهمة وهي تجربة الجيمز. هيليو G85 في الأساس معالج ألعاب بوجود معالج رسومي قوي وهو مالي G52. لعبة PUBG شغالة لحد HD جرافيك هاي فريم ريت، او ممكن تلعب على جرافيك متوسط والترا فريم ريت، واداء اللعبه ممتاز وسلس ومفهوش اي مشكله. كول اوف ديوتي شغاله لحد جرافيك متوسط وفريم ريت هاي، وبرضه اللعبه ادائها سلس وقوي، والسخونه اللي بتطلع في الظهر مع اللعب بسيطه جدا ومش بتاثر على الاداء. باختصار سواء كنت عايز موبايل للاستخدام الشخصي او للالعاب ريلمي نارزو 50A اختيار ممتاز في السعر ده. أما تاني ميزة قوية معانا هي حجم البطارية ومعدل استهلاكها. على عكس معظم الموبايلات واللي بتيجي ببطارية 5000 ملي أمبير، نارزو 50A جاي ببطارية عملاقة حجمها 6000 ملي أمبير، ده غير إن معدل استهلاكها من أقوى مزايا الموبايل. باستخدام فوق المتوسط مع لعب ساعة جيمز تقريبا، الموبايل وصل معايا لحد 11 ساعة شاشة مفتوحة، وده رقم قوي جدا وصعب تاخده من أي موبايل تاني. بمعنى أوضح الموبايل بشحنة واحدة ممكن يكمل معاك يومين كاملين من غير ما تحتاج تشحنه تاني، ودي حاجة هتهم اللي بيستخدم الموبايل كتير او اللي بيلعب جيمز كتير. بطارية نارزو 50A هتعجبك جدا. وصلنا لثالث ميزة قوية معانا في الموبايل وهي الشاشة، ومش قصدي هنا المواصفات لأنها عادية في السعر ده. شاشة IPS بدقة HD وتردد عادي 60 هرتز، ولكن أنا أقصد إن تجربة استخدامها ما تقلش أبدا عن شاشات IPS في موبايلات أغلى منه. أولا حجم الشاشة كبير حوالي 6.5 بوصة، وده مناسب جدا سواء كنت مستخدم عادي أو هتلعب عليها جيمز. ثانيا بقى وده الأهم إن الشاشة نظيفة جدا، مش هتحس إنها شاشة موبايل اقتصادي، وريلمي معروف عنها إنها بتركب نوعيات شاشة نظيفة في الموبايلات بتاعتها. تشبع ألوانها ممتاز وهيعجبك سواء في التصفح العادي أو في مشاهدة الفيديوهات. إضاءة الشاشة معقولة جدا و60% منها هتكفيك في معظم الظروف. باختصار واللي أنا عايز أقوله لك إن ريلمي موفرة في الموبايل ده شاشة حجمها كبير وألوانها قوية وهتعجب أي حد هيستخدم الموبايل. وصلنا الرابع ميزة معانا في المزايا القوية وهي حاجة مهمة لكل الناس وهي تجربة المكالمات. أولا من حيث قوة الشبكة فالموبايل كان بيلقط شبكة بشكل كويس جدا طول فترة التجربة، والحقيقة دي حاجة معروفة عن معظم موبايلات أوبو وريلمي، وصوت سماعة المكالمات عالي وواضح ما تقلقش منه. ده غير إنه بيدعم تقنية الفو LTE واللي اتكلمنا عنها قبل كده، والموبايل طبعا شغال على شبكة ال4G. كل ده ممتاز، لكن الحاجة المهمة هنا واللي خلتني أحطها في المزايا القوية هي وجود مستشعر تقارب حقيقي في الموبايل، وانه مش بيعتمد على السوفت وير فقط زي معظم الموبايلات دلوقتي، وده مخلي اداء الاستشعار ممتاز، والشاشه مش هتفتح طول ما الموبايل على ودنك.
وابلكيشن الاتصال بيدعم خاصية تسجيل المكالمات، ولكن بيتم إبلاغ الطرف الثاني لما بتبدأ تسجل المكالمة. ده بالنسبة لتجربة المكالمات. الحاجة الوحيدة اللي مش هتلاقيها هي مايك الضوضاء، وده طبيعي في الفئة السعرية دي. فمن خلال التجربة أقدر أقولك إن نارزو 50A هيسد معاك لو بتعمل مكالمات كتير، خصوصا مع بطارية كبيرة واستهلاكها ممتاز. كده خلصنا المزايا القوية، وهندخل دلوقتي على تجربتي مع حاجات مهمة زي البصمة والشحن والصوت والكاميرات. بس قبل ما نبدأ فيها ما ينفعش تكون وصلت معايا لحد هنا وتكون لسه ما عملتش لايك للفيديو ولا اشتركت في القناة. في الأول عايز أكلمك بسرعة على تصميم الموبايل. لو بتسأل على شكل الموبايل في الإيد فهو كويس جدا ومناسب في السعر ده. الواجهة الأمامية للموبايل جاية بحواف قليلة من 3 جهات مع نوتش الداي دروب، والظهر جاي بتصميم جديد، جزء منه سادة وجزء مضلع بانعكاسات بسيطة مع الضوء، مع فريم كاميرات كبير بيضم الكاميرات والفلاش، ومعاهم في نفس الفريم البصمة الخلفية. بالنسبة لسمك الموبايل فهو كبير شوية، حوالي 9.5 مللي، وده طبيعي علشان حجم البطارية العملاقة اللي جوه الموبايل. كذلك وزن الموبايل اكتر من 200 جرام لنفس السبب. ولكن ما تفهمش من كلامي ان مسكة الموبايل في ايدك هتضايقك، لا خالص. اللي انا عايز اقوله لك انه مش من الموبايلات الخفيفة. وبما اننا اتكلمنا عن البصمة، تعالوا نشوف ايه اخبارها. اولا طبيعي جدا في السعر ده ان الموبايل يجي ببصمة خلفية، والحقيقة البصمة ادائها ممتاز وسريع جدا في فتح الشاشة. كانت بتقرا صباعي بسهولة وما غلطتش معايا خالص تقريبا. ده غير ان حجم البصمة كبير، وده بيخليك تميزها وتلاقيها بسهولة في ظهر الموبايل. ندخل بقى على حاجة مهمة وهي قدرة الشحن في نارزو 50A. قدرة الشحن من المواصفات القوية في الموبايل، وده لأنه بيجي بقدرة 18 واط، والشاحن ال 18 واط جاي في العلبة مع الموبايل. قبل ما أقول لك بيشحن البطارية في قد إيه، خد بالك إن حجم البطارية هنا 6000 ملي أمبير، يعني طبيعي تاخد وقت أكتر من ال 5000 ملي أمبير لو عايز تشحن لحد 100%. الموبايل بيشحن من 0 لحد 100% في حوالي 2.25 ساعات، وده وقت كويس جدا في السعر ده ومع بطارية بالحجم ده. تعالوا بقى نشوف إيه أخبار التجربة الصوتية في الموبايل. بالنسبة للسبيكر، نارزو 50A جاي بسبيكر مونو طبعا، وده طبيعي، يعني الصوت بيطلع من السماعة السفلية فقط. ولكن الصوت من حيث درجة العلو والجودة كويس جدا. الصوت أعلى من موبايلات تانية في السعر ده زي موبايلات سامسونج مثلا، سواء في المقاطع الصوتية والفيديو أو سواء في رنة الجرس. ومن المزايا طبعا وجود مخرج سماعة 3.5 مللي في الموبايل، واللي بيطلع صوت عالي وبجودة كويسة. باختصار التجربة الصوتية في الموبايل مرضية جدا. حاجة كمان مهمة لازم نطمن عليها وهي شبكة الواي فاي. الحقيقة أدائها معايا كان كويس، والموبايل بيلقط من على مسافات مناسبة، وأداؤه كان مستقر جدا، وشغال طبعا على نظام واي فاي 5. آخر حاجتين معانا قبل ما نشوف الكاميرات هي إن الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحتين اتصال، مش محتاج إنك تشيل الشريحة التانية. وبما إنه موبايل اقتصادي فمهم تعرف إنه جاي معاه في العلبة كل حاجة ممكن تحتاجها. الشاحن طبعا مع كابل الشحن، كفر يحمي الظهر، سكرين بروتكتور ملزوقة على الشاشة، يعني مش هتحتاج تشتري أي حاجة بعد ما تشتري الموبايل. وصلنا لآخر حاجة معانا قبل ما نقول العيوب وهي تجربة الكاميرات. نارزو 50A جاي ب3 كاميرات خلفية. الأساسية فيهم دقتها 50 ميجا بكسل، بتدي صور بتفاصيل كتير، ومعالجة ألوانها تعتبر كويسة قوي في السعر ده. الألوان مشبعة والصورة نقية وشارب. ده غير وجود خاصية الكروما بوست، واللي لما بتفعلها بتعمل فرق وبتزود إضاءة وتشبع الألوان في الصورة لو حابب تعمل كده. تعامل الكاميرا مع الإضاءات العالية في الخلفية كويس، وخاصية ال HDR شغالة بشكل فعال. تصوير الكاميرا في إضاءة ضعيفة بيدي نتيجة متوسطة من حيث الجودة، والوضع الليلي موجود، ولكنه مش بيفرق قوي في كمية الإضاءة اللي في الصورة، لكن بيفرق في إنه بيقلل النويز ويخلي الصورة شارب وتفاصيلها حادة أكتر. أما الكاميرا الخلفية التانية فهي بتساعد على خاصية العزل. أدائها في بعض الصور بيبقى كويس وبتحدد الأطراف بدقة، ولكن أحيانا بتغلط في تحديد الأطراف. لكن اللي عجبني الحقيقة هي الكاميرا الثالثة، وهي كاميرا ماكرو للتصوير عن قرب، بتدي تفاصيل عن قرب فعلا وألوانها مشبعة جدا. أما آخر كاميرا معانا في الموبايل هي كاميرا السيلفي، واللي بتيجي بدقة 8 ميجا بكسل. معظم المنافسين بيقدموا كاميرا سيلفي 5 ميجا بكسل في نفس السعر. معالجة ألوان الكاميرا معقولة، بمعنى إنها مش كاميرا قوية، لكن ده طبيعي في السعر ده. مفيش في الفئة الاقتصادية كاميرات تقدر تقول عليها كاميرات قوية. خاصية ال HDR شغالة بشكل كويس، والإضاءات العالية مش بتلسع باقي الصورة، ولكن أداء الكاميرا في إضاءة ضعيفة متواضع جدا، فحاول دايما إنك تصور في إضاءة عالية أو متوسطة. وصلنا لآخر حاجة معانا قبل ما نقول العيوب، وهي تجربة تصوير الفيديو. ده تصوير فيديو بموبايل ريلمي نارزو 50A. الموبايل بيصور فيديو بالكاميرات الخلفية والأمامية لحد دقة فول HD على 30 فريم في الثانية. طبعا الموبايل لا يدعم التثبيت الإلكتروني، وده مفهوم ومنطقي في الفئة السعرية دي. بنتكلم دلوقتي في الفئة الاقتصادية، وبالتالي ما فيهاش تثبيت
تثبيت الكتروني ده مش من عيوب الموبايل. وده تيست الكاميرا السيلفي في تصوير الفيديو بدقه فول اتش دي على 30 فريم في الثانيه برضو. يعني بالنسبه لانها كاميرا 8 ميجا مش بطاله في تصوير الفيديو، ولكن طبعا ما تستناش كاميرات قويه في الفئه السعريه دي. كده خلصنا التجربة، ودلوقتي هقولك على عيبين أو حاجتين بس هما اللي ممكن مش هيعجبوك في الموبايل. العيب الأول هو عدم وجود لمبة إشعارات، ودي بتبقى مهمة طالما الشاشة نوعها مش أموليد، يعني ما فيهاش خاصية الأولويز أون ديسبلاي. اللمبة دي بتعرفك لو في إشعارات جاتلك وأنت ما سمعتهاش أو ما خدتش بالك منها. أما العيب التاني في الموبايل هو عدم وجود راديو FM للناس اللي يهمها وجود راديو. دي كانت تجربتي لريلمي نارزو 50A، أفضل موبايل اقتصادي متكامل من وجهة نظري. ما تنساش تستخدم أكواد الخصم بتاعتنا لو هتشتري أي حاجة من موقع نون، وطبعا ما تنساش تشترك في القناة لو ما كنتش مشترك. مستني تعليقاتكم وأسئلتكم في الكومنتات. أشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي. سلام عليكم.